فيرا كما يحكوا انها كانت الطبيب بالخاص تاع كليوباترا، يا من التجميل، وثانيا فيها خصائص كبيرة، جربنا خصائص كبيرة بالالوفيرا. اليوم راهم من كليوباترا راهم كان بعض الشركات في امريكا واوروبا راهم يستعملوها عالميا، تشهرت. احنا جربناها هنا في المنيعه نجحت مليح، وكل انواع الورود جربتهم كاع يصلحوا، انواع الورود كل صالحين في المنيعه، ما كانش نبته ما جربناهاش وما نجحتش. de Damas كيما نقولوا الورده هي جابها الكسندر le Grand عام 1600 لاوروبا، ومن اوروبا جابوها هنايا المعمرين هنايا، كي جربوها هنا نجحت مليح، كانوا من لهنا يدوها لنيس باش يسجلوا منها الزيوت العطريه. هنا يوريك باللي عام 1930 كما داروا المؤتمر تاع الفلاحة هنايا، جربوا الارض من احسن ارض خصبة في العالم المنيع. جربنا كل التجارب ناجحة، المهم لازم يعطوها اهمية، الحاجة الوحيدة يعطيها اهمية، ولكن المسؤولين المحليين إيه مانيش عارف، المستوى الوعي ناقص، مانيش عارف التسيير، مانيش عارف والله الا دوخونا ما فهمناش حنايا.